السلام عليكم يا رجال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا هو حابس، هذا حابس حامي حمى القبيلة، فارس القبيلة الأول والنعم، زينة شباب القبيلة. ما شاء الله. سمعت ايش يقول الشيخ شاهين على حابس؟ بالله صدق حابس، هذا عامل حاله شيخا علينا، لكن من اليوم ورايح حنا مع حابس، وإن قال شيء قلنا تم. ما ظنيت ان حابس يجي من وراه خير، شكله ناويين على الشر. وش ده اللي يقوله شاهين يمه؟ يتدلل لحابس؟ يوصفه بوصف ما يستاهله؟ أقول يا بنية، الشيخ لزم على شاهين يتعامل معاهم باللين والحكمة، والشيخ صقر ما كان غلطان إنه خلى شاهين يقعد مكانه. هذا حابس أفعاله تسبق قواله، وإن شاء الله يرجع حقك السيارة ويدخل السارق بدخاله. صح لسانك يا شيخ. لساني منين صح لسانه؟ من وين اجيب له الموتر حقه؟ شق الارض واعطيه حقه. يمه تركيني أذبحه. اعقل يا رشة. اي والله انك رجال تقول الهرج وانت كده. مسكين هذا الولد، كيف يرضى على حاله يقعد مكان الشيخ بعد كل اللي سمعه؟ اسمع يا حابس، حبسوس، أشوف من يوم ما سافر خالي طلع لك قرون، لكن كثرت الهدرة هنا وهنا. هذه الفرغة يا حابس، الفرغة أنا مقرب للفرغة. اسمع يا حابس، إذا ما تروح تدي السيارة حق الرجال، قطاع الطرق اللي خذوني مربطين فوقه، لا تدي الغنم حقك أنت وأمك، تمام؟ له بدل سيارته، مفهوم؟ حبسوسي ولا مفصع لي بالبندق؟ مقعك يا فارس القبيلة. امرك يا شاهين. شاهين كرامتك إذا ما تسمع كلامي، تمام؟ اسمي الشيخ شاهين. امرك يا شيخ شاهين. احنا خريجين دفعة، الله يحفظك. يلا ولا حرام إذا ما ترجع سيارته لا أدخلك زريبة الغنم، وأعلمك تبقى حابس، لعبالك بعدين حابس من صدر. يمه أنت متأكد إن هذا شاهين اللي نعرفه؟ اقول مشكلتي انا وزوجتي ما بيحلها الا الشيخ شاهين. تسلم يا شيخ، عز الله قدرك ورفع شانك، وأمك أطاع ذاهو جنبك ليل ولا نهار، أنا تحت أمرك. أجزاء سلام زبير كذا بذكر وياه تلاقينا جنبك تنذيب. ويا إن شاء الله. اسمع يا وليدي، ايه يما؟ شاهين ما هو بيهين، وما هو من مصلحتك انك تعاديه. ترى يفتش عن غلطة توقع فيها، ساعتها ما يرحمك، ووقتها ما في مخلوق يقدر يلومه على اللي يسويه. يما صرخ علي قدام اهل الديره وسمعني كلام ما ينسمع. ما تقدر غير انك تتحمل، وحقنا ناخذه منه في وقته. وياه مال الليل بنا، الليل محكاوة مهزة ومشاورة، قطام طرق شبزولنا موتر وشفك في كنا وشبيقوا لنا تسليح وانتم جالسين تشاوروا. اقول اصبر شوي. الحين يما من وين اجيب للرجال ذا موتره وقروشه؟ لازم تجيبها وتثبت للكل انك فارس القبيلة وحاميها، واذا ما تقدر تصير مسخرة بين الخلق، وهذا اللي يباه شاهين. اوه فارس القبيلة، الليل غربا ولا لاحق شيء. اسمع، حرام بالله لا ما لحقناهوش، انك تعوضنا انت لزومك. ايوه ما سمعت الشيخ شاهين ما قال؟ ولا بديت تمكننا بظلم سنجاع؟ ايه اذبحه يما. خلنا منه الحين، تروح تنفذ امر الشيخ وتعاود باللي قاله، وقتها الناس يدرون ان حابس ما هو بهين. يما قوله يمشي علي، انا ما اقدر ارفع راسي قدام مخلوق بعد اليوم. هذه فرصتك لجل تتقرب من الشيخ ويسمع شورك، ويجي الوقت
اللي توقعه بشر أعماله. وقتها الشيخ وكل الديرة يدرون إنه ما ينفع حتى يصير راعي غنم مو شيخ. يومها ما تقبل رشة إنه يعرس عليها. صدق يمه رشة يمكن انها تنسي شاهين وتقبل اني اعرس عليها. وي الليل بكنا غربا يا جماعة غربا الليل. اقول انت ما عندك صبر. اصبر يا صبر يا صبر ذا. اقول لك رزق مجهل بايكو وانت تمكن اصبر. اقول خلاص امشي قدامي، الله يكفينا شرك انت وشاهين. امان الله يمه. أمان الله. امشي قدامي امشي. ما شاء الله ما شاء الله. ما في مشكلة ما تقدر تحلها يا شيخ شاهين. شيخ شاهين هذاك بالمضافة قدام الناس، أما لقد إحنا خارج كل يا شاهين، ما فيش بيننا رسميات مهاوش. كفو. أنا أشهد إنك محزن من وافي العدة. أقول يا شيخ. ورجع. أقول يا شاهين. ترى حتى حابس وقفت عند حده وخليته يلزم حدوده. خارجنا منه الحمد لله. الآن يقع رجال ولا حرام ما مطرح إلا الزريبة بين الغنم. الحين باقي شخص لازم إنك تحسب حسابه تخليه يعاود لطوعك. من هو؟ رشة. رشة طول عمره معي وبظهري. واقفة مع شاهين ما هو مع الشيخ شاهين. تقصدين وش فيني؟ أقول لك قاعدة أفكر ليه رشة ما تقبل ولد خالتي حابس. شاهين يخطب، شاهين يبى يخطب رشة. مين قال لش؟ شفت الشيخ صقر يهرج ولا مهاوش ما يخبرني. هاوش ما يدري. ما شاء الله عليك يا قمر، صرتوا تعرفين الخبر قبيل مني. ايش مشكلتك يا احمد؟ يا شيخ انصفني يا شيخ، ترى زوجي يبي ينقصني قدري قدام الحريق. عيب عليك بسوسع منك تنقص من قدر زوجتك رفقا بقوارير، مش قدك دبست تكسرين القوارير حقنا. مش الخبر هذا ما ينفعش يا حمد. قوم اعتذر لي يلا اعتذر. اقول يا شيخ انا ما بعتذر مني، ابي اشتري لي ثوب جديد اروح فيه العرس. ها متى اشتري لي ثوب جديد. ثوب جديد؟ ايه. اقول يا شيخ قول. يلا نوفر اللقمه، وهذه المره كل شهر تبى ثوب جديد لاجل تروح الاعراس داخل القبيله والقبائل اللي حولنا، وماشي معايا قروش. انا من يوم ما دخلت الديره عندكم ما بسطتش عرس. نعم يعني لانه مستهلك ثوب معناته نزل من قدرك. ايه يا شيخ يباني يروح العرس بثواب اللي لبستها من قبل. ما ياكل شو يكون القهله بعده. وش حالي منه؟ ها؟ وتزوجني لازم انه يشتري لي اللي اطلبه منه. اقول والعيال وش ياكلون؟